هو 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 بس طقت رجلي. هو صاحب زيد امه حلوات علومه ويبيع هدومه، اسمع من المعلومة ريس قال وين قومه، يرجف اللي شايف يومه، ليل تعرف من نجومه، ليل تعرف من نجومه، الباطل نشف زردومه، شغله اللي يمها محسومة، كلمة لعدها مسمومة، صار لعدها مكتومة، ويقضي الملزومه بيوم يصير مقابل. الملزومه بيوم يصير مقابل. وصفت السنين التصوير في هندسة المصور أكرم الفريجي. وصفت الزلم خمسة وبعد خمسة، أولهم يظل يلوب يبكي لو شلع ضرسه، الثاني جعيدة بيت بس مريته الدرسه، الثالث لو لف الخطار يسد الباب ويترسه، الرابع يرجف لو دخل ديوان لأن ثلثينه هو خسه، الخامس من يثور الماء وبعينك تشوفه وينز خمسة. هذول خمسة قضيناهم. السادس كرم وطيب من زغره متلبسه، السابع يكيف لو لفاه الضيف ويشبع الجاعان والعريان يلبسه، الثامن يخيط المفتوق ويطيب الجرح لو بيده يلمسه، التاسع ويا اخوته ثبت على الحد ما يعز نفسه، والعاشر صدر بالديوان وما مر انخمد حسه، العاشر صدر بالديوان وما مر انخمد. هم شوي الرقم الثاني وهم شوي الرقم الثاني، هم شوي الرقم الثاني وهم شوي الرقم الثاني، رقم الواحد شيل لك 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 شوي الرقم الثاني. يا به الخير بالعشيرة، الخير بالعشيرة أحسن من التفقة، يحل أكبر طلبه وينطي من حقه. حياك الله. الخير بالعشيرة أحسن من التفقة، يحل أكبر طلبه وينطي من حقه، أعباد أهل الكرم والزود وذولا كلف بالملقى. العشيرة الماكو فيها جواد. حياك الله. يجلس سامع العشيرة الماكو فيها جواد، أنصحك بيها لا تعثر، ما تلقى كلام الزين تلقه بيها بس منكر. حياك الله. العشيرة يجلس سامع العشيرة الماكو فيها جواد، أنصحك بيها لا تعثر، ما تلقى كلام الزين تلقه بيها بس منكر، الخير لو دخل ديوان دوم على الستر يفتر، الخير لو دخل ديوان دوم على الستر يفتر، وناعم ما ينشاف الخير مني خيط، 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 ما ينشاف الخير مني خيط. يا بنات شو يا زلمة يقلها شو تقولين، عشاكم لا تمشوا يا زلمة، لا تمشوا يا زلمة يقلها شو تقولين، ولا تمشوا يا زلمة ما يوفي الدين، ولا تمشوا يا زلمة ينافق على اذنين، لا تمشوا يا زلمة يقلها شو تقولين، ولا تمشوا يا زلمة ما يوفي الدين، ولا تمشي ويا زلمة ينافق على اثنين، دور لك رجل معروف مثل 21. وحق صبر العقيلة والقضى عطشان، اسولف لك سوالف زود بالميدان. تم التصوير بعدسة المصور أكرم الفريجي. وحق صبر العقيلة، وحق صبر العقيلة والقضى عطشان، اسولف لك سوالف زاد بالميدان. صحيح اللي حشيته وقلت يا ديوان، طبع الخير المعروف دوما يكرم الجوعان، او بالك لا تروح ويا اذا شاورها قالها الروح يم فلان، وبالك لا تروح وياه اذا شاورها قالها الروح يم فلان. خاوي الواو دوما خاوي الزين، انا ما خاوي الواوي، انا ما خاوي الواوي دوما خاوي الزين، الذي يستر الخلة ويستر من العين. انا ما خاوي الواوي دوما خاوي الزين، الذي يستر الخلة ويستر من العيب. اتمنى الامهات تكون هيك تجيب. بسم الله على اسمك، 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 بسم الله على اسمك.